انا بحييك كابتن سيد، لان في فرق كبير ما بين النقد والتجريح وما بين التحفيز. طبعا انت كنت قلت الشناوي حارس مصر الاول طبعا. فاللي انت قلته ده. انا بحييك كابتن سيد، لان في فرق كبير ما بين النقد والتجريح وما بين التحفيز. طبعا انت كنت قلت الشناوي حارس مصر الاول طبعا. فاللي انت قلته ده تحفيز طبعا لخروج قدرات الشناوي اللي احنا عارفينها. الشناوي هو ده الطبيعي بتاعه، هو ده اللي احنا عارفينه عن الشناوي. افتكر اول مباراه ليه في كاس العالم في اورجواي، اول مباراه لعبها الشناوي، ده كان نفس الاداء بتاع النهارده، طلع كل حاجه، مدي لك ثقه كبيره، الكره اللي بتروح عليه وانت مطمن، حتى في الزياده العدديه اللي موجوده في ال 18 الشناوي بيطلع وبيمسك وبيلعب بالبوكس. فتحيه كبيره النهارده لكل اللعيبه ان انت تكسب ماتشين، ان انت دلوقتي ان شاء الله اول المجموعه، طريقك هيبدا يبان خلال اليومين الثلاثه الجايين. عندنا فرصه مهمه جدا يا مهيب، انت بتتكلم على ماتش يوم الاثنين، بعد كده هيبقى عندك اسبوع. فانا بشوف ان هي فرصه حلوه جدا لمنتخب مصر ان انت تكون بكل طاقتك في المباراه دور كابتن محمد يوسف، كابتن جدو، كابتن سيد معوض، كابتن ايمن عبد العزيز، اسمحوا لي ان انا اقف تقديرا لجمهور المغرب النهارده اللي من بدايه المباراه كان عامل يعني حاله في الملعب اكننا بنلعب في استاد القاهره، اكنهم جماهير مصريه بجد بتشجع منتخب مصر. كلنا حسينا بده النهارده. فاسمحوا لي ان احنا نقف بس نحيي جماهير طبعا نقف تقديرا لجماهير المغرب ونحييها النهارده في استوديو اللعيب من خلال MBC مصر. تحيه كبيره لجمهور المغرب الشقيق اللي عمل حاله النهارده بجد. احنا حسينا ان احنا في استاد القاهره بجد، وده ما بيحصلش كتير يعني، معلش خلينا كده واضحين. وده يعني حسسنا ان احنا كابتن سيد، كابتن ايمن، كابتن يوسف، كابتن جدو، ان احنا ما كناش غلطانين ابدا لما كنا بنشجع المغرب من قلوبنا في كاس العالم. احنا في كاس العالم هنا في الاستوديو كنا بنشجع المغرب اكنها مصر بالظبط. النهارده حسينا برد الجميل من جماهير المغرب للمنتخب المصري، والتشجيع وصل لنا، تشجيعكم وصل لنا في القلب. وبصراحه يعني ما نقدرش نعمل حاجه الا تقديرا لجمهور المغرب ان احنا نقف ونحييه. اتفضلوا يا كباتن. يوسف طقطوقه كبو مشجعي حسنيه اغادير قائد جمهور المغرب امبارح في تشجيع مصر مع جنوب افريقيا ومؤازره المنتخب المصري. يا يوسف مساء الخير عليكم، منورنا ومشرفنا في اون سبورت. السلام عليكم وتحيه من القلب من المغرب الى اخواننا في مصر، ونشهد الله عز وجل اننا نحبكم في الله. احنا كمان نحبكم جدا في الله، ومواقفنا معاكم كتيره في الكوره وفي غير الكوره. استاذنك نوطي التلفزيون شويه عشان نقدر ان احنا نسمع بعض. محتاج اعرف منك تفاصيل الحكايه كامله وبالتفصيل الممل. ازاي الجمهور المغربي تحول لمشجع للمنتخب المصري اللي هو المنتخب المرشح للتواجد في الدور قبل النهائي او الدور النهائي، لجمهور حسنيه اغادير متمثلا فيكم في البقيه وقفوا الوقفه دي مع منتخب مصر؟ وشوف، هو انه الجمهور كاين واحد العلاقه طيبه تجمع بين الجمهور المغربي والجمهور المصري. غتقول لي، ستقول لي اين هو دليلك؟ يكفينا فخرا انتم فرحتم معنا في كاس العالم، في المقيم في قطر، وخرجتم كذلك وكانت المقاهي عندكم مملوءه وتدعون ليومها ان يصل الفريق الوطني الى النهائي. فنحن كذلك نبادلكم نفس الشعور، انه جا داك الشيء تلقائي، ما كاينش هناك من قال لنا يجب ان تشجعوا الفريق المصري، ليس هناك من قال لنا ذلك الكلام. وبحيث انه الجمهور مجرد دخل، لانه ساكون معك سابقا، انا دخلت كجمهور عادي، مشيت المقابله الاولى باش نكون معك صادق، لم اكن في المقابله الاولى، ولكن في المقابله الثانيه دخلت لقيت مقابله يعني الشوط الاول قرب القتال، فمجرد الجمهور شافني بدا كيهتف بالاسم ديالي فطالبوني بالتشجيع. صافي فبدانا التشجيع، والحمد لله
الحمد لله انه كان داك الشيء في المستوى، واهم حاجه لم يكن هناك كلام ساقط، وهذا هو الاهم. 100% يا يوسف. بس عايز اسالك على حاجه، لان انت بتقول طبعا كاس العالم 22 مصر كلها بتشجع المغرب بلا نقاش، وكاس العالم بالمناسبه للناشئين وللشباب اللي انتوا كنتوا ابطال كاس العالم للناشئين، احنا كنا معاكم طول الوقت. لكن المقصد هنا انه كاس العالم انا ما كنتش موجود، مصر ما كانتش موجوده، فكان طبيعي ان انا بشجع المغرب عشان هي بتمثل مصر وبتمثل الوطن العربي كله في كاس العالم. لكن انت بتشجعني وانت صاحب البطوله وانت المنافس بتاعي وانا المنافس بتاعك، فعلشان كده الموضوع هنا غير مفهوم شويه. لا، تعرف بانه هذا عنصر كروي ما كيجيش كل سنه او كل سنتين او كل. احنا اخر بطوله نظمنا سنه 1988. اذا بحال هذه المناسبات الكرويه الرياضيه ما كتجي الا تقدر تشبع بها 2 مرات او 3 في الحياه ديالك. وبالتالي حتى العائلات جاو علاش جاو العائلات بالاولاد بالابناء ديالهم باش يشوفوا هذه المعلمه، لانه كاين اللي اول مره ربما يدخل الملعب بغى يشوف الاجواء ديال الملعب، كيف اشنا هي الاصلاحات اللي دات، وبالفعل دار بزاف د الحوايج اللي صالحه المدينه. وكذلك اللي كنقول لك دائما كاينه علاقه، كتكون ديك العلاقه 100% علاقه حب بين نسال الله عز وجل ان تدوم هذه المحبه بين جميع. لو ما قابلناش المغرب يا يوسف، لو ما قابلناش المغرب، انت معانا والجمهور معانا لحد النهائي؟ شوف، نسال الله عز وجل حتى اكون معك صادقا، واتمنى ان لا تستغل صدقي، اتمنى ان نلتقي في النهائي ويكون للانتصار للفريق الوطني المغربي، وهذا حق مشروع 100% طبعا. وكذلك حق مشروع لك ان تقول نريد ان ناخذ هذه الكاس، هذا حقك مشروع وكذلك حقي مشروع. اكيد انا نيابه عن الشعب المصري وعن الجمهور المصري انا بشكرك شكرا جزيلا، بشكر كل الجمهور، وانا عارف انه انت رئيس قوي جدا جدا لمشجعي احسنيه اغادير وقائد في المدرجات دائما وابدا. فتحيات الشعب المصري ليك، تحيات الاعلام المصري ليك، تحياتنا جميعا على المشاعر الصادقه اللي وجدناها من كل الجمهور المغربي، واخص بالذكر جمهور حسنيه اغادير. لكم منا كل الحب، واغادير اصبحت في القلب كمدينه بطقسها بجمالها بجمهورها بكل ما قدمته للمنتخب المصري حتى الان. بشكرك شكرا جزيلا يوسف طقطوقه، كابتن يوسف طقطوقه، كابو نادي حسنيه اغادير.